دونك من بعد ما عرفنا ليسباس ديال لي زيتا، قلت لكم بانه لا باز كومان ديال اس 1 كاري اس 2 اس 1 زد اس 2 كاري اس 2 زد مالها هي اللي سميناها بوتي اس 1 بوتي اس 2 ام 1 ام 2. وقلنا هذه بقى نطلقوا عليها علاش؟ حيت اس 1 و اس 2 ديما كتساوي ان دومي يعني فيكس. دونك يمكن لي فاريابل هو ام 1 و ام 2. واش هما لي فالور بوسيبل ديال ام 1 و ام 2؟ قلنا ام 1 يا اما تكون كتساوي بلس ان دومي او لا موان ان دومي، و ام 2 يا اما تكون كتساوي بلس ان دومي حتى هي ولا موان ان دومي. دونك هادشي ديجا كتعرفوه في لي بروبريتي ديال المومون سينيتي بلا ما نحتاجو نعاودو. اوكي، حنا في هاد لا نوطاسيون ديالنا فعاد نبقى نكتبو بلس ان دومي، قلنا نبقى نكتبو غير يا اما بلس يا اما موان، يعني راه كنقصد بها هي بلس ان دومي ولا موان ان دومي. اوكي، دونك كما قلت لكم لي زاكسيون ديال اس 1 كاري على ام 1 ام 2 هي بوتي اس 1 بوتي اس 2 بويسك اس 1 راها فيكس يعني كتساوي ان دومي، الا حسبتيها حتى تعطيك هي 3 كار اش بار كاري فوا ام 1. نفس القضيه بالنسبه ل اس 2 حتى هي نفسها. اس 1 زد كنعرفوا بان لاكسيون ديال اس 1 زد اس 1 زد شنو هي الام ديالها؟ كتعرف غير ام 1 يعني هي ام 1 اش بار، وطبقتي اس 2 زد يعني كنهضر على ام 2. اوكي، يعني هي ام 2 اش بار. دونك هادو هما لي بروبريتي اللي خصكم تعقلوا عليهم. دونك باش نكونوا متفاهمين في لا باز ديالها، يعني فاش كانت بوحدها لا بارتيكول بوحدها، الا طبقتي اس 1 على لا باز كنا كنسميوها اس 1 ام او لا اس 1 ام 1 نسميوها ام 1، هذه هي ام 1 اش بار فوا اس 1 ام 1. دونك هاد العلاقه هذه الا كانت لا بارتيكول بوحدها. اوكي، دونك هاد العلاقه كتبقى فالابل حتى واخا كتشاركهم بجوج، يعني واخا كتكون عندك هنا لا باز اللي هي ام 1 ام 2 يمكن لك تبقى لك هذه هي ام 1 اش بار ام 2 اش بار. الا كانت ام 1 كتساوي بلس ان دومي، دونك على حساب هاد ام 1 هذه الا كانت كتساوي ان دومي يعني بلس ولا بلس ان دومي غتعوض ام 1 بلس ان دومي، الا كانت كتساوي ناقص ان دومي غتعوض ام 1 بناقص ان دومي. اوكي، دونك هادشي اللي قلنا هنايا. دابا غادي نهضروا على سبين توتال اس. اوكي، دونك لو سبين توتال اس du système de deux particules قلنا هو défini par l'addition de deux momocinétiques. دونك لا كيسيون هنا اللي نحاول نجاوبوا عليها هي شنو العلاقه ما بين اس وما بين لي زانديس ديال اس 1 و لي زانديس ديال اس 2. اوكي، donc comme les spins S1 et S2 sont des moments cinétiques, il est facile de montrer que S est aussi un moment cinétique. donc هذه يمكن لكم ديروا لا ديمونستراسيون. الا كان عندك هذا مومون سينيتيك هذا مومون سينيتيك بيان سور المومون سينيتيك يخضع لواحد القواعد. هي اول حاجه خصك الا طبقتي اس اكس مثلا مع اس اي خصك تلقى اي اش بار اس زد. هذا خصك ديمونطري عليها، يعني خصك تبين بانها سيكليك، يعني صالحه بثلاثه ديال يعني درتي اس اي مع اس زد هي اي اش بار داتاشي لا داتاشي. خصك تبين بان اس كاري مع لي اس اي او الاس الفا كتساوي زيرو، يعني ديتي اس كاري مع اس اكس خصك تلقاها كتساوي زيرو، درتي الكوميتاتور ديال اس كاري مع اس اي كتلقاها كتساوي زيرو اكسترا اكسترا. دونك هادشي حنا نفترضوا بان درناه وبيناه، دونك بينا بان اس حتى هو مومون سينيتيك. اوكي، دونك ندوزو دونك نحاولوا ندوزو دابا نديرو الديمونستراسيون ديالها. دونك اس اكس مع اس اي شنو هي اس اكس؟ دونك قلنا اس اكس هي اس 1 اكس زائد اس 2 اي بحال درتي الاسقاط ديال العلاقه. دونك الى اس اكس تكون هي اس 1 اكس هي لا سوم ديال لي دو كومبوزونط، اس اي هي اس 1 اي اس 2 اي، اس زد هي اس 2 زد اس 1 زد اس 2 زد. اوكي، دونك تجيك هاد العلاقه هادي ا بلس بي زائد سي بلس دي. اوكي، العلاقه كتقول لي بان يمكن لي ندير اس 1 اكس مع اس 1 اي و اس 2 اكس مع اس 2 اي. الاخرين غتكون كتساوي مثلا اس 1 اكس مع اس 2 اي. دونك الا درت هاد العلاقه اللي هي ا بلس بي زائد سي بلس دي هادي اللي عندي هنايا، دونك غادي كنعرف نحسبها هي اس 1 اكس مع اس 1 اي اس 1 اكس مع اس 2 اي اس 2 اكس مع اس 1 اي و اس 2 اكس مع اس 2 اي. بيان سور الاخرين كيكون كيساوي زيرو، حيت الا خديتي اس 1 اكس مع اس 2 اكس ولا اس 2 اي، دونك الا كانت فيها اس 2 الفا
هادي اوتوماتيكمون كتساوي 0. علاش؟ حيت اس 1 اكس كتنتمي لواحد ليسباس او 1 اكس، اس 2 اكس كتنتمي لواحد ليسباس او 2 اكس، او 2 اكس اولا او 2. وهاد لي دو زيسباس كما قلت لكم في الفيديو الاول سون ديسجوان، يعني بيناتهم حتى شي علاقه، دونك اوتوماتيكمون il كوميت. اوكي، دونك مابقاش نعاودو على اللعيبه هادي. دونك كتبقى لي غير اس 1 اكس مع اس 1 واي، اس 2 اكس مع اس 2 سي. اس 1 اكس هادي كنعرفو غولاسيون ديال كوميتاسيون بويسك اس سي ان مومون سينيتيك، دونك هي اي اش بار اس 1 زد. اس 2 اكس اس 2 هي اي اش بار اس 2 زد. دونك الا عملتي هنا باي اش بار تبقى لك اس 1 زد بلس اس 2 زد اللي هي اس زد. دونك كتحاول ديمونطريها بالنسبه، دونك هادي هي. دونك هذه هي فاش كيقول لك لا كيسيون مونطري كو اس اي ان مومون سينيتيك. دونك باش مونطري كو اس اي ان مومون سينيتيك خصك تبين بان هاد لي ريلاسيون دو كوميتاسيون ديالو صحيحه، وخصك تبين هادي اس كاري مع اس كتساوي زيرو. دونك هادي شويه سهله، يعني ديجا خدمناها في المومون سينيتيك، يعني معكم ترجعوا للفيديو ديال المومون سينيتيك كتلقاو الديمونستراسيون ديالها. جي كاري مع جي زد مع جي. Comme est les sommes de deux spins, il est alors un opérateur de spin. Ok. دونك باش نبقاو غاديين مع هاد ليكتيدر هذا، نحاول نوقف الفيديو ونخليه في الفيديو الجاي.